عليكم اليوم. المقطع عبارة عن لعبة الجنبيات. مثل ما تشوفوها هي عبارة عن مثل زومبي بده يفوت على بيت، وأنا بدي أمنعه بطريقة مثل هيك مثل مثلا هي بتطلق بازاليا، هي بطاطا، وهدول ما بجيبهم غير ليكون معي شمس. وعنا بزار أمر، هذا بيصنع لنا البزر. شفت الزومبي شلون طلع؟ راح نحط شمسية. نحط هاي وهون. مثل ما عم تشوفوا هي أول واحد مات. لازم نحط كل شمسية بحط بزاقتين بنحط من هاي. نحط كمان وحدة هون. هلا بدنا نحط شمسيات عشان توفر لنا الشمس، لأنه إذا قليل عنا الشمس ما بنقدر نجيب شي. نحط هون واحد، نحط واحد هون كمان. هي البزاقات دغري دغري يعني بتصير ما بدها شمس. نحط هون شي بطاطا. هلا بدنا شمسية عشان نطلع لنا الشمس، هي مهمة. كمان رح نحط بطاطا مشان يلتهى. هلا اول شي هيك عادية، بس بعدين بيكتروا. اول شي بنحط بطاطا، مثل ما عم تشوفوا نحط هون في شمس. لازم نحط بطاطا على كل طرف. حطيت بطاطين، لسه بقيان 3 بطاطايات. هون بطاطا. عم ياكلها، مهم البطاطا. لأنه بعدين بيجوا 3 سوا، هيك 4 سوا. ياكلوكوا هديك الحاج. ليس اروح حشتين.
نحط هاي. وليه ليك عصبت الحجة والله قوية. هاي شمس. وليه والله قوية. دغري مطقس من البطاطا. سريعة بالأكل. هلا هون بلش الجد. وليه أصواتهم مخيفة. فبدنا تبطيء سرعة عشان تبطئ السرعة والبزاعة تطلق عليهم. هون بصير قويين. رح نحط هي هون. لأنه هي البزاعة يعني مو كتير قوية. هاي فجرت ديك. كلكم شايفين. يلا بدنا نشد الهمة. يا إذا كترنا من البزاعين بيصيروا قبايا. بدي صمد انا من اضعاف السرعة واللي بتطلق بزالية. والله كتير قوايا هدول. هلا هي تبطيء سرعة. لازمنا واحدة ضروري. هي فجرة ديك. هي هون. ولا لسه لازمنا كمان. هدول هلا القبورة بيطلع منهم زومبيات بالاخير. رح نحط هلا البزاقة وتضعيف السرعة بشكله شكل قوي. يا الأقوى بزاليا وتضعيف السرعة هون كمان بشكله قوة كبيرة. مثل ما عم تشوفوا ليكو كتار والله. بدنا شمس كتير. ما بيأسرعوا هن لجيب الشمس. نحط هون. مثل ما انتم شايفين لكم هلا هلا بتجينا موجة قوية
ليكو طلعوا من القبورة، طلعوا من القبورة. هلا هون بلش الجد. يا الله، ليكو والله قوايا. يا الله، ليك اشترينا. ولهون بيكون خلص الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم لا تنسوا تحطوا لنا اللايك، فعلوا الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. مع السلامة.